Awesome. عليكم ورحمة الله وبركاته، يا هلا والله بالاصدقاء. طبعا اليوم جايب لكم حساسية، هاي الحساسية للجوال مو للايفون، او عفوا مو للايباد، الايفون عادي اذا جهاز استعملها، تمام. طبعا اليوم هاي جايب لكم هاي الحساسية headshot، مثل ما شفت مقدمة الفيديو، headshot وثبات نسبة 45%، تمام. هسه قبل لا اروح للشرح مال الحساسية، اطلب من عندكم الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الاشعارات. طبعا راح يكون رابط التحميل بالتعليق المثبت او بالوصف، التحميل مال كود الحساسية، واذا ما عندك تليجرام اكتب لي ما عندي تليجرام، تمام، حتى انزل لك اياه بالتعليق. فاذا التليجرام عندكم بيه مشكلة، طبق الفيديو، عفوا طبق الشرح اللي نزلته اليوم، او عفوا اليوم صباحا. طبعا نزل الشرح فانتم شوفوه، اذا ما اشتغل عندكم التليجرام طبقوا الشرح راح يشتغل لكم التليجرام بصورة صحيحة، تمام. فهسه نروح للشرح مال الحساسية. إذا ما اشتغل عندك الكود طبق الخطوات مثل ما راح تشوفون ظاهرة قدامك. وطريقة إضافة الكود: تدخل على الإعدادات، تمام، تدخل على الحساسية، okay، تدخل على هذا اللي مدارة السحابة، هذا تشوفوا لي البحث، نضيف الكود هنا وتعطيه موافق، راح يشتغل عندك الكود. هسه يلا، راح يكون رابط التحميل بالتعليق المثبت مثل ما فهمتكم مقدمة الفيديو. في امان الله.